عليك علم وياه قلت له مو. ما انا اليوم طلبت. شو اسمك؟ شو اسمك؟ طلبت اجازه انا اليوم. منين طلبت اجازه؟ من هذا السيد المعلم. شو اسمه؟ ها؟ ابو نداه. ابو نداه. انت شو اسمك؟ اني؟ ايه. اني اسمي جميلة حماد. جميلة؟ إيه، من لواء الرمادي. من لواء الرمادي. ايه. ايش قد بيا صف؟ ها؟ يا صف انت؟ والله يا بصف هذا الابتدائي. يا هو؟ صف الابتدائي. يا صف يعني؟ ما اعرفه، هو هذا الابتدائي يسمونه. انتم امية لو كليه؟ لا اني امية مو كليه. والله. زين شنو انطونكم تدريس مثلا؟ والله انطتني هاي محاضرة وانطتني هذا قالت تكتبي، والله ما اعرف صرت غير هذا المجعمص. شنو المجعمص؟ هذا ابو ذويل وابو ذويل. ابو ذويل شنو؟ ما ادري هذا يسمونه فيه. ايه. وهاي الخمسة دويره. الدويره ايه. وانطتنا موضوع تعمصوا ما شلون؟ انت مو يمك هو هذا شو اسمه؟ تعمصوا. تعمصوا شنو؟ تعمصوا لله ما شلون؟ واعتصموا بحبل الله؟ اي اي اي. شنو هو؟ تمعصوا. شلون؟ تمعصوا. بالمساحه كلها شوف. شلون؟ تمعصوا. شلون؟ تمعصوا لله. لا اعتصموا. تمعصوا لله الحبل ما شلون؟ ارجع ورا. ايه؟ مبين. موضوع شو اسمه؟ تمعصوا. تمعصوا شنو؟ هاي مكتوبة بالدفتر. واعتصموا. ايه هي هاي. اعتصموا بحبل الله. ايه تمعصوا بحبل الله. بعد. ولا بالاخرى. شنطوش؟ والاخرى. شنو بعد شنطوش؟ هي هاي قال حروف. ايه وجرغافيه. جرغافيه؟ ايه وهاي الحروف. ايه. ايه تحضير. وانت شو مو مداومه؟ واليوم عندي اجازه والله. لا. والله طلبت من الاستاذ.